برا خويا. السلام عليكم. Bon، انا مصدوم على فكرة. سمعت قال تبيع carrière ك كامل ما تشريش باكو مالبورو دخاني كريستال. تليفون. نصور فيك تقول لي تليفون. يزي ما صورتني كهو اخي باش يشوف وجهي برشا. Bon، كالعادة ركز في الحيط بيه. ال titre هذيا أول كلمة نوجهها لبسيكوام. بسيكوام، راك باش تقابل ربك بكل كلمة قلتها وبكل موقف مشيت فيه. الأكثر كي ما نزيدش نحكي معاك، وكي تقابل ربك الرحمن نقول له كنت ننصر في الخير ولا تنصر في الشر. اوكا كتاب القرآن عندك، اعرف ربك الرحمن شي يقول لك. حل مش انا الجرس اللي يدعيك للكنيسة وهو يقعد برا. بمفهومنا الاسلامي انا كال baffle هذاك الفوق السمع اللي يقول لك الله اكبر، انت تدخل تصلي وهو يقعد لبرا. باهي، انا العلماني واضح باش تفهمني برشا. انا الانسان اللي مصدق داروين، وكل ما نشوفك عايش انت وال public متاعك باش نصدق داروين. سبحان الله، يعني عادي فما ناس تمشي على زوز رجلين لكن احمرة، انت فاهم، بغل ولازمتهم وعي. وكاو اش باش نقول لك، 25 دقيقة انا وين هذه وصلت ليش فكرة يا فلان؟ راني والله ما وصلت لي حتى فكرة غير انك تزرع في الكراهية بين الناس. هذا الشيعة ايش بيهم الشيعة؟ قلت لك انا علماني فنحكي كما نحب. ايش بيهم الشيعة؟ ده الشيعة ارجل من جماعة السنة اللي تحكي عليهم. ايش بيهم الحسن نصر الله؟ ايش بيه؟ ايش بيه؟ اوكي يحارب في اسرائيل. Bon، الحاجة الوحيدة اللي صدقت فيها يمكن انه انت القسام وانيس عرفات، ياسر عرفات يعادش بيه، الله يرحمه ياسر عرفات، راجل من رجال الأمة. ولا خايب ياسر عرفات يا أحمق يا بهيم يا حيوان يا مصدق يا بغل بسيكو إيما تلعب تو. Bon، هذا القصير، هذا الكلام القصير، وتنجيك بالتفاصيل وعندي ما نحكي عليك برشا في الكوبل هذايا. وراك تزرع في الفتنة وبالرسمي راك تكتب فارغ مهما تعبي، انت فاهم، برا النست.